بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح السيد عبد باكي الحسين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح السيد عبد السيد عبد الباكي الحسين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح السيد عبد الباكي الحسين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.